الكلام الذي نشر عن عدنان خاشقجي وبعثني لكي أقول لك أن علاقتنا أعلى من تفاصيل الذي يحاول البعض أن يدسه على علاقتنا. رجل الأعمال السعودي عدنان خاشقجي، هذا الاسم لم يتردد فقط على لسان قادة كصدام حسين الذي اعتبره يوما أحد أسباب توتر علاقات العراق مع السعودية، بل كان اسما يغزو معظم أماكن صنع القرار في العالم ويلعب دورا بأهم وأكثر صفقات الأسلحة إثارة للجدل، وعلى رأسها إيران كونترا أو إيران جيت، إضافة لعالم المال والأعمال واللهو والقمار والثراء الفاحش، إذ إن ثروته بلغت في السبعينيات 40 مليار دولار، وهو رقم فلكي لم يسبقه له ثري في ذاك الوقت. كما امتلك قصرا طائرا لجانب اليخت الأغلى بالعالم حينها، فيما دفع لطليقته أعلى مؤخر صداق عرفه التاريخ المعاصر آنذاك، ونظم أكثر الحفلات بذخا بالعالم، فكانت تسيل منها شلالات الشومبانيا. لكن الأمر لم ينتهي كما بدأ، عندما قالت وسائل إعلام إن عدنان تاجر السلاح الملياردير مات مديونا. والآن بعد 4 سنين على وفاته ما زال اسم عدنان خاشقجي يتردد بقوة في العديد من الأخبار الرئيسية، أبرزها قصة الملياردير الأمريكي جيفري إبستين المتهم بإدارة شبكة للاتجار بالبنات القصر بغرض الجنس. فمن هو عدنان خاشقجي؟ وما هي قصته وأبرز محطات حياته؟ سلاح بالمليارات. في 25 من يوليو من عام 1935 ولد عدنان خاشقجي بمكة المكرمة لوالده ذو الأصول التركية محمد خاشقجي الذي كان وزير الصحة في السعودية والطبيب الخاص لمؤسس المملكة العربية السعودية عبد العزيز بن سعود. رغم تدرج عدنان بالمراحل التعليمية في السعودية، إلا أنه اتجه إلى الإسكندرية بمصر ليبدأ دراسته الجامعية بكلية فيكتوريا، قبل أن يتخذ قراراً مفاجئاً بالانتقال إلى ولاية كاليفورنيا في الولايات المتحدة، حيث كان من المفترض أن يكمل دراسته بكلية التجارة. لكن عاماً واحداً فقط في أمريكا كان كفيلاً بأن يجعله يترك التعليم نهائياً ليتجه إلى عالم الأعمال والتجارة. فكانت ملايينه الأولى من صفقات مع شركة بن لادن السعودية، قبل أن يبرز اسمه كأحد أكبر وأكثر تجار الأسلحة إثارة للجدل بالعالم. فبدأ بجمع الأموال الطائلة ابتداء من السبعينيات جراء عمولات ضخمة تلقاها من صفقات أسلحة، أشهرها صفقة اليمامة التي قامت على مبادلة السلاح بالنفط بين السعودية وبريطانيا، وكانت قيمتها 20 مليار دولار، إذ لعب عدنان خاشقجي دورا كبيرا بإرساء الصفقة على بريطانيا بعد منافسة شديدة مع فرنسا. وتبقى من أبرز نشاطات عدنان في فترة الستينيات والسبعينيات توسطه في صفقات السلاح التي أبرمتها شركات أمريكية مع السعودية، حينما عمل عن كثب مع شركة لوكهيد كوربوريشن التي أصبح اسمها الآن لوكهيد مارتن. كما راج اسم عدنان كأحد المتورطين في صفقة سلاح بين أمريكا وإيران، بات اسمها فيما بعد فضيحة إيران كونترا لمساعدة نظام الخميني بحربه ضد صدام حسين، مقابل إطلاق سراح 5 أمريكيين تحتجزهم فصائل شيعية بلبنان. ورغم حالة الجدل الدائم الذي أثارته طبيعة عمله بصفقات السلاح، لكنه بات أغنى رجل في العالم بالثمانينات بثروة قدرت حينها ب40 مليار دولار. ما حدا بمجلة تايم وضعه على غلافها الرئيسي عام 1987 تحت عنوان تجار سلاح الظل، حياة عدنان خاشقجي المترفة وصفقاته المذهلة. وفي العقد ذاته قضى خاشقجي فترة في سجن سويسري، حيث كان يتناول وجبات فاخرة من فندق شوايزرهوف، وبالوقت ذاته الذي كان يخوض فيه معركة قضائية ضد الترحيل للولايات المتحدة بعد اتهامه بغسيل الأموال لصالح زوجة ديكتاتور الفلبين السابق إيميلدا ماركوس. إلا أن الاتهامات ضد خاشقجي أسقطت في وقت لاحق، وجرى تبرئته وزوجة ماركوس في نهاية المطاف. شومبانيا ونساء وقمار. في حياته الشخصية عرف عن عدنان خاشقجي حبه للنساء والزواج، فكانت زيجته الأولى من الإنجليزية ساندرا ديلي
التي اعتنقت الإسلام وغيرت اسمها إلى ثريا، وأنجب منها 5 أبناء وبنات. لكن هذا الزواج انتهى عام 1974 ليكلفه ثروة طائلة بعد أن دفع لطليقته ثريا 900 مليون دولار، ما جعله أعلى مؤخر صداق بالتاريخ حينها. عدنان تزوج بعدها فتاة إيطالية في 17 من العمر، وأنجب منها ابنه علي. ثم تزوج الإيرانية شهبار عزم زننكا التي انفصل عنها في 2015، بينما كانت آخر زوجة له هي لمياء خاشقجي. كما تشير تقارير إعلامية إلى أن خاشقجي كان مولعا بالقمار، ما جعله يضطر إلى تسوية ديون مع كازينو فندق ريدز في لندن عام 1998 بعد أن وصلت ديون قماره إلى 8 ملايين جنيه استرليني. الحفلات الصاخبة الكبيرة كانت أيضا ثمينة لدى عدنان، الذي اعتاد دعوة المشاهير من الرجال والنساء إليها، حيث كانت أنهار الشامبانيا تسيل خلالها. وما زالت صحف العالم إذ أرادت ضرب مثال عن البذخ تذكر بحفل عيد ميلاد عدنان خاشقجي بمناسبة بلوغه 50 من عمره، عندما أقام حفلا في مزرعته والممتدة فوق 5000 فدان على شاطئ مارابيا بإسبانيا. وحينها وحضر الحفل 400 شخص وكلفه ملايين الدولارات، ليغدو الأكثر بذخا بعد الاحتفال الذي أقامه ملك فرنسا لويس الرابع عشر بمناسبة توليه العرش. وفي عام 1997 أمرت محكمة في باريس خاشقجي بدفع غرامة مقدارها 1.6 مليون دولار لتهريبه 37 لوحة من الولايات المتحدة إلى فرنسا في عام 1986 على متن طائرته الخاصة التي كانت توصف بأنها قصر متنقل في السماء. كما كان خاشقجي يمتلك واحدا من أكبر اليخوت في العالم بطول 86 مترا، وقد ظهر اليخت الذي يحمل اسم نبيلة في فيلم بسلسلة جيمس بوند. لكن حينما تعرضت إمبراطورية عدنان خاشقجي لمصاعب مالية، اضطر لتسليم اليخت إلى السلطان بروناي الذي باعه لدونالد ترامب ب29 مليون دولار. وبحسب تقارير إعلامية فإن نجم إمبراطورية عدنان خاشقجي أفل بالتسعينات بعد أن خسر أمواله إما جراء البذخ أو في صفقات استولى عليها حكام طغاة بإفريقيا، فبات مديونا والأكثر فقرا بعائلة خاشقجي التي كان يلمع بها أيضا اسم أخته المليارديرة سميرة خاشقجي، طليقة رجل الأعمال المصري محمد الفايد، ووالدة دودي الفايد الصديق الأخير للأميرة البريطانية ديانا، والذي مات معها بحادث سير بباريس عام 1997. ورغم أن عدنان خاشقجي توفي في 6 من يونيو عام 2017 في العاصمة البريطانية لندن عن 82 عاما وهو يتلقى العلاج من مرض باركنسون، لكن اسمه ما زال حتى اليوم يخرج ليتصدر عناوين الأخبار، خاصة بعد قصة الملياردير الأمريكي جيفري إبستين المتهم بإدارة شبكة للاتجار بالبنات القصر بغرض الجنس، حيث عمل إبستين لحساب خاشقجي لاسترداد أموال استولى عليها طغاة أفارقة من الثري السعودي. وعندما برز ملف الفلاشة على خلفية اضطرابات في إسرائيل، ظهر اسم عدنان إثر تقرير تزعم أن له دور في إقناع الرئيس السوداني الراحل جعفر نميري بنقلهم لإسرائيل، ليبقى اسم عدنان خاشقجي كأحد أكثر تجار السلاح ورجال الأعمال العرب إثارة للجدل.